فارويل مزناقع مدب فارو السنادائي ميديان مزناقع الفادمام فارو تعنا بلنا زخبركم تخطاتلتي فنود دمص ويانة تقراي مدلاو فارونا جمير الله لو ما أنت متشم كل جزء بالساعة سنة ومستوى تحسساتنا نقرر نيرنامو وبأكل خزين متزيلنا على تفنو ترخينا لنا انتكل لو ما أنتي أو زي أو قد تفنو تجنينا لولنينا كأنه مخنيات نشدش توارح من سمعتنا صنحنا إنا استفلالي تحسسات حزنا لو ما أنت جن أو قعدة شدشت أوارح اللي نورا ريتو ناي سمعتنا كنقبليو ريتو كنقبل مسمر تركبنا لنا هنصا قبر مريمن أبرهت حدثا سنة مكتثال هلو تأنا هبلي منكبل كابي علهم برير كاعت عاد وجرت أو عاد مثلا مدلاو فارو خمي تخطاتي الخيو همينيرو كان شراب تعمل بقات يوم نورو خلو نجر بك أستمر زقون نجرت كهدف هالي شي خبرتي هبلنا هلو منكبل هلو انت نحندو منكبل كابي هذا كرنت هذا عندنا سلام جاهم كرتهم صبغت لنا أسألك ميل خيد حندي خي دحاني راتا دفهم الله دحاني إكزافير مسكن اسكي أو فارو للكي رئيتها بنا هو صاروت بتعمل ممهاري بتعمل فتوى ساعات حلفنا كل جزء نكتات علينا كاوبين بتعمل دستقلني إذا وجر حربو عدامي دي عند هذا عدامي ده هو نتعاون مس مش ممكن كنا بحدث تانو عرفتم خانتن بزح أستمرهم بزح نملادا بزي كيف تقع عددي دوم ولدي تغيطم دوم عقوم خانم زمهري تعمي صبغيو بزح استمر إنا رغينا لما وقوم بتات عينتات قوم قلت بتدالو لنا كل بزي صبغي كبرت هابلنا صدا أزينا إنا نمسكن هلو تعنا هابلي هلو أبيت من كنبل لا تشكم مقالة اسكي لا تشهم دلاو فارو تايرو يتلكي بساعد خلاتنا كان جمرة كم مدة خلاتنا بساعد الشيء خبرتي عملنا كنقرموز قبقنا نقر تايلو كل صبور أنا كنت زي ما هم كل صبور الشيء لا تش خبرتي عملنا هلو منكبل كابي هاي مارو كابيديو كابدورو ماريان شي صبوق تحسو فارو خمي تخطاتي لو مو بفلاي وزنور تحسوتات وقعو قد مون نيرو ترخل بولد ونيرو تواصو ريديو ونيرو مو او زلو مريتو محابي خليو عفرك اللي آتي هو لو راجنا فتح حصلوا قطعني دس بالي نقطعني قوم كوستون أنا بسني كوستون لو زلي يعني الوقت أنا قرت يلا قطع الخون اللي هو ما نتبلو حساب خطة كم مهر له قد المغني ردي يعني شغلة هذا هلو أبيت من كنبل تعنا هبل لي من كنبل جيتاهن كابي هذا ألقى هميهم ماسكي دفارو رويتو صوينا فارو كان تودا برو كل جزء جدا وهاي جدوا تودينا طبعا أنا كل كانوا لنا بقى بتي لازا وجرات غير بقراءة خاطنتي بتاني يعني خلينا جت هذا خلينا خمسة أنا بتاني يتوسط أنا بتاني يتجري مني مالتي أو قطع الفمس بقى هم كا من جلتين من كا هم هذا جت العراق هم كا بتبانه شي جيتاهن نحنا ونا بخلق معراف كنقانا سب تسفاينا مو نزهب خلنا رئيتو أزينا نمسكن هلو تعنا هبلي من كنبل سلام لهم سلامينا يكالي بعد يكالو كابي حوزين دورو سلام مو عم مدلاو فارو تاي رئيتو يهلوكا
وفارون قصدينا زدلي لكعمي تنسقنا مدايا رب هانقوتنا معزيا سنة تهون نازل نيرنا قصد الله بتلي ذا نايم درشة تواصل مالتي بعد خطة زل خيا هنتا مالتي أفتات هذا مالتي إيشي أزل بزحت جازي تانيان بعد ما مينا قاش ذا قدام عمي أم زخلوا مالتي مداوكم عم زوات السلازة يقولوا وسخن بيزغنس يولي بزغن يقول مالتي ساعات خموتشو دنيرو يكالو كاو شوعاتك ساو شمونتا ساعات ما متشو دحر سنة عرفت سلازغنا تكلنيا ساعات يا ساعات ما ايش كبرتي هابلنا ازينا نمسكن سنة إخرامات كون لنا دمان منا ايش يعني لنا هلو من قبل كابي كدانا ولدنا كاجرا ومبرتا صبو سكري توخا فارو تكاتاتلو نيركادو بتعمت فوتو تحس تختانير حارسين سرو بتعامي انا مسجن هاونغر خو لك لي هلو من قبل كابي كابي دي هايلاي حاوزين لو ما انت حاوزين صبو كاتاتلنا لكم كنا مسجن مو اسكي افت تحسو زنبره كاريتو هنقبل هايلاي تعال حرفي ونظراني قبل تايكن وسخن غزالي كا قطالي بالحكمة هو أطرمي صبول هنا مزاناقعيو معنا يتخانك هلو أنا ما يتعيد بهالكا تنبلا أنا ما يصحي كابت تنبلا اسكي هذا مدلا فارو تايريتو اليوم وي تايريتو اليكا أفضل مطلوبات الضوئي خاويدو أفضل أنا وإذا ما الأحد اللي مجانا بأن عارف وانا ما تبقوا إيهم بدي أقول يا زي تبقوا سفل اللي خاطرت ندمج كم زلنا زملاء أختي مو أنا مسكن حزمك كان قتل هلو كابي هلو كابي عصالتي ورد أي شغلي أي تخلي قرم بالمدى على مدى فارو تعنا هبلي من كنويل يا لا هنا حدوش ايش حدوش مو هذا مدلا فارو تاي رئيتو لك اسكي افتل بولد افتر خال بولد افتو تواصو افتو قلت تواصو يوم تحصير بقيت من نقرون مو ابا قراربانا ابدرفنا كل بتاعنا سبوي كان بتاعنا كله كاب ابقوا عندي جمر هو ابقوا جمر انا فارول كل جزيره سنبسنبس هيكون عنده في سنه تسالس قول هيتحدد تدقم مالتي هو كل جزيره بتاعنا بس حرني بس يحلعي اسكي تاي تماهير خالو تمرتي مالتي كل ነገር እዩ ኣብቲ ልብወለድ ተኾነ ናይ ብዛዕባ ናይ ባህሊ ዓድና ኩሉ ነገር እንታይ ባህል ከምኡ ዝገልጽ ኣብቲ ናይ ኣዛበል ቃኒ ቀንዲ ኣትሕቲ ዕድመ መርዓ ግቡእ ከም ዘይኮነ ካብኡ ከዓ ኣገዲስካ ዘይምምርዓው ዝብል ምስታት እናተማሃርና ኣሎ ክብረት ያበልና ሓዱሽ ጽቡቕ ተኸታቲልካዮ ዕላምኡ እውን ተረዲእካ መልሲ ይብኻና ኣለኻሞ ክብረት ያበልና هلو هلو من قبل كابي محاريت رجعي كورة دحسة أي أمت محاريت الحمد لله خي እግዚአብሔር ይመስገን الحمد لله خاكم كلكم على الدرسو يعني صبوا الله እግዚአብሔር ይመስገን حنينا تحسوا ناسكي بفلاي مدلا فارونش شورحي قيدمو ዝተፈላለዩ ትሕዝቶታት ሒዙና ብኣድመጽ ተነጋረበ ነይሩ ኣብቲ ትሕዝቶ ወቀራሩ ወዘለክ ሪቶስኪ እሞ ሓፈሻዊ ድምጾ ያነሲ ብስር ብድብረ ቃላት እንዲኹም ዘይተቀርቡ ኩሉ ዝወሰድ እዩ ምሳሕ ድራሪ ክንብሎ ንኽእል ብላይ ፈሩ ግን ኣነስ ብእውነት እንታይ መቃላት ተሳይኖ ደለኖ የደራሳይ እንታይ ዳኸ ገልጸኩም ይጠጊምን እምበር በእውነት እዚኣ ሄራ እዝኒኦ ገጠባህሪ ዘሎ ናይቲ ድራማ ስራሕቲ ኣነ ዓብዪ ብስር ካብ ዕድመ ዋላ ኣንሲ ሰድሃሊት በእውነት የዝብለኩም ዘለኹ ብጣዕሚ ዝልጣኒኹም ቀጽልሉ ጥራሕ ዝጎድለ የብሉን ካብ ሰዓቱ ካብ ቀራርኡ ኩሉ ነገር ክትሓልፈኒ የብላኒ ለስረጠ እንተሰለፍ ፈርያ ማለት እዩ ስለዚ ቀጽልሉ ኣይዝኹም ጎንኹም ኣለና ይኣሚርና ድማ احنا قلنا مسكن تجديس كسلة دول كسلة كتاتلنا عايزين أنا مسكن كبرتي هبلنا محريت هلو أنا طيانة سلام ده تعنا هبلنا ممكن بل أرجع سليمان أرجعوي كابيم دول زلوا أي ترجعوي ورا عم باسنيتي أزمرة باسنيتي اسك محمد لو فارو تايرو يتلوم
مدلها فارو صبويو بتعامي وصخلت يوم صبويو وصل له زي أنا هلو من قبل كابي هلو بدي ولا كور ده حاضرين قبل ما تنو والله نايخل لك إذا تستفينا يورش فين تفضل يا أو كل يستهتفن كان هواني يستهتفني روح حزون الله تحدثنا هلنا قدم حزون رخينا يلنا مو فلما أسلز دول كأخنا مسجن اسكزر لك هريتو خنقبل يلي أنت دور مريم كان الله دحاني ناتب لنا مو طعني فارو فلا بتاعني بحن قوتاني في البيان بتاعني تخطات على كل شيء عن سماء مدى فارو مدى هذا نور نسوينا هم إذا سوي كذا خان يكسماني أنا قاعد في أتم بتاعني أخذ نور تواصل بتاعني صحاين كم قدر سمحرنا لين بتاعني بلا فارو ما خالد ما قصنا تونا ما حيكون تبوق غيركم كم أرقام زلة أتيل كتوت الناس نخيط أقار ما تنعنا تسفن قبل بتاعنا تفتاويين تسهايين كونا ده نجح أن نقدر برخونا لأنا طارق ولا تابع عليك بتعامينا أنا مسكنهم في العدومات هقديس كون سلة كتات الجبر مدهن ولا عزينا أنا مسكن خبرتي هبلنا أيام بل وقعوا قطمي مقامقة ترخان ويح لبولد حتام كل التشعن 4 عامة مرت دراسن تراخن أبرها تادسة مقامقة أزخاخرنا تمليسنا لنا كوراتنا أما مسمر سلكي حزون رئيتك نقبلنا أبرها تادسن هنسا قر مريم نمساخمن لنا داقم سنة يمكتتال رئيتكم كنقبل هلو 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 دكتوري أنا همي زبير مسكن من كنبت على أنا عبدك لك أبرهانة كابي كاب عبد غرات اسكي هلك أبرهانة مو أب مدلو فارو تاي رئيتلهم بتعمدت قرار بتعمدت نيروز يا وقم إنسان تقول له على هذه أو مدرسة معاملة أخباره على التوقع الناس أين فتاجين هذه أو مدرسة ما سمع أيام عليكم يوم زرو بتعمل قرار وقت تعمدت تعمل هذا تقروا زي خاص خبرة الداخلي كله تعمدت ما يا وجود التنبيه ماشي كورتي هبلنا هلك أبرهانة هلو من قبل ريوت بلاي كوردا سجدت على سلام مشات من تحت الشيء ده حندلو يعني أنا مش جاي طب اسكي أب تحسوا فارو زلوا مرئيتو هنقبلهم أو ناي فارو ما بتعمي نمهريسن هناقيسن يا بتعمي فوت تحسوا أتوقع دراما ذلو عندنا دحندي كمل ويدر أكل عندنا صادق خبره كلهم مسافرون ناي عرق في قبره هو بتعم بصير زي منه بروجرامي كاول ما في البول نوح البول دي تمس حفظ الرخاء له هو بتعمي صبغة كايلا تخرومو عندنا خاوة زبالة أقركم تقرب لنا نايم ودعسلكم إنهم تقربوا لهم حكي هو بخالي أخنا ماتينا بخالي ماتيهم ما طبقوا أقركم كتمهرنا كتب لنا كنتنا حجي عندنا ساعتين معلتن دما تمريض وعيسا كل رما مشوت ساعته وساعتين معلتن ما مستشمبت مخانو أطبقكم قركم ماذا هم خم أقركم كتأتوا لكم نتعامل أيد بخالي هنا أسمبت كهون الله خاص ساعة ساعة شمون تذلوا طبقا كايدا هم تخرج لهم ذري سلم طبقا زيناينا أنا مسكنهم تقدسهم سلاز دولوا خورتي هبلنا أو يقول لي أنا لو عنده
تعنا هبلي من كنو لك حاسب كعسر عدي جيرة لك كحاسي كعسر عدي اسكيمو ريتهم هاونا الطريقة تعمل سالي تم حرام هو تعمل تعمل سالي تعمل يا فاريل كثير بحلنا في الهونة زوجرة سواي بتعمل هذا السلة كمالت أجان خا ويجسم عمقا ويوم أجان خا أرمي دماغ على الفساد وخيي فاريل بهاد إذا أجن بتعمل زوجرة ما تلا في الهونة مدي فاريل تعمل هذا السلة أنا هلك اسكي حنت تحدك حتت فارو ما أزيات بحال مالت أب خلي خواتاتون دقاقيمو من حطنا لهمو فارو تاسر عتاس تحس ربي لهم أوقعنا كتا تاسر عتانا فارو ما قلنا سر عد سر كتا جيشا جيشاك أتوكا خليلو مديري ولا جيشا لا عد كون خلو عدانها قدمي لقماتا قدمي مسخالا يا داسي رجوع تيجي دندرت المجمر يا بكا كان حمي كان حدا خالعين الخاتمة اللغة صاروا يلسلوا بتوقع ساقينا تسأل تسأل بكا تسأل أي موقت أي رسنة بكا الدنيا بالخاتمة كان حمي برد بالخا صاروا يلبهان يعروا ثلاثة جزء بحم عبلو يهكا السخة هاي بالتلسة عايجي لم يتعارف الناي وعايجين النبي تعرف النار حسابي هنا يجي بوجراتنا ظفاريل كانوا بوجرات ساعات بعد ماشي موستي خلي ريتو ويكن محشو بأننا نقدر نتحليو هلك حسي من ضم محشو نقدر اللي بتاعن طريق بقول له نقدر فايل ساعات نتحل في كل الجزية من عارة إذا كان الحمير هذه خاص كل جزية مهرس به هذه من بتاعهم دسلين خاصة اللي يريدهم بيقولوا لنا نجار ولا حمتي لك. شيء كبرتي عبلنا بفلاي ترجم فارو تاي نزولون مبريه وهم نالهم ما كبرتي عبلنا لقى خاسي. الشكوى عني سلام عليكم. هلو. هلو. من قبل؟ تجا بهالكوكيحة. تجا كوكيحة. طبعا. اسكي تجا مدلا فارو خميت خطات الكيو تم تحسطات خمينيرو. أوه مدلا فارو. بتعمل أنت لنا مسحق حديقنا وتنا دق حزي تودي أمسال ناكل ها حيل عقد أمس صراحة زي دمقوي زي تهدس وسمعنا هنا هو نوت نيرنا زي جمر فارس قال مثلا نفرق ياتيوا هو دحال له بقدامي حليف اني زخنه الخيد حليف اني ما قال انا سدد انا سرح لي ينكل اذا نسكاو بقى انا غاو هو اسكت فتويه تحسه كفاره كل بقى بتعمي دسال كل نجارو بسر من زوت انا جاري واللي انت قلت لي لنا جن زي ما لا انا يو خفت لي تفارق انا اتينا خوز لا تفارق انا قال تقولي زسد خصاي سدد اللي خلهم يكينا لك حزي بجيب سليم قول ندني ولا سدد اللي بسرق عبدي لنا الخيزي كورتي هذا ጸጋ ምናልባት ከመማረጽ ዩቲዩብ ትጥቀም እንተሆይንኺ ሚዲያን መዘናግዕን ፋዱማ አቲኺ ሁሉም ትሕዝቶታትና አው አለው እዮም ትረኹ እዮም ትኽእል ኢኺ بقى دحرخ خوينا بناس ولا يوتيوب كيتقم بدا يسوي رخري فادوما ميديا اند انترتينمنت وين فادوما ميديا الخطوي تغنيه فلا حزبن زمانو ناي تكنولوجي سلازخنا كلهم ابزن حلفهم اب تحسو فارو زحلفو اب يوتيوب تطعينم سلازلو زحلفو دراماتات يكون وقعو قطمታት مكتلاي الخليهم بزعمنا مسكن خبرتها بلنا الو الو تعنا هبلي رمسيان دياكو እንደገና መስኩን ካብ ወረዳ ላይ ቆራሮ ጣቢያን ቆራ ዲያቆ እንደገና አብ ምድላው ፋሮ ታይሪቶ ይልወካ ወፋሮ ማለት ማኒ አነ ከም ቤት ትምህርት ገር ዝወስዳ ኣብ ሓደ ነገር ተደረሃት ይኮነትን ብዙሕ ነገር ይዘለዋ ውሽጣ ካተልከያ በዓላ ኣብ ሕርሻ ይኹን ነፍሲ ማሕበረሰብ ምስትፍሳር ይኹን ነፍሲ መንእሰይ ዝግበረ ካይዳ ናይ ስደት ናይ ዘያድ መወርዓ ኣብቲ ምስሊ ናይቲ ሕብረተሰብ መሲላ ስለተቐርብ ኣነ ብዓንቂ በዮን ይተኸታተለኒ ወሲአ ከም መሰለ ተኸታታሊ ተዋስኦና ድራማ ድማኒ ቀጣሊ ክህሉ ኣለዎ እየ ዝብል ቅድመት ሒዘውን ኣነ ኣጋጣሚ ኮይኑ ምስታፍየ ብዙሕ ዘይኮንኩ እምበር ተኸታታሊ እየ ከም ቲችን ገራሰን ዝብል ከም ምርምር ዝብል ብዙሓት ድራማታትን ተዋስኦን ዝወለዳትን ተቐርቡ ኢኹም
እና قرب تفعيلكم نرتبهم زي عاد ما ضغطي أنا را بكل نجار دوتاي ورا المونيكم مثلا نهار زفنا نتحرك مثل تبغى رامح يكون كتقرون من أزل. إيش دياكون دقينا مسفن كبرت عبلنا. نرأيه نجاي كافة مرويين. طبعا اسكي بفلاي افتخوا بسو مدلاو فاروق هم يقوم تكتاتلو بتعمي لو صلي ولو مدلاو يفتل خطاتلو غزي بتعمي لو صلي ولو مدلاو فاروق اورا تدسد ما بتعمي لمسكنو كلكم وقت سرادو بعلم ماميه اورا تدسول كاو قدم دحيق العاب حزبون ولا عم يجن بتعمي كاو قدم مثل جمعكم نور خدوات كابتن ما يقدم مسخة حدث لزلقة ما بتعمي نمسكين كبرتي هابلنا نحنا وين بوجنا نخلهم تخطاتلتنا أزينا عنا نمسكن هلو من كلمة كسيراني بحر كندا بطعنا مدلاو فارو مو أبو يغشين تاين رئيت له مدلاو فارو كم يتخطاتي له مو مدواتكم تعملنا عادة لنا بيت مرتي مالت بيت مرتف كيركا وينا فرق ساعات وينا ساعات كيركا تمهارا ناتكم مدل كعناتكم مكتارناتكم مستنقاد جن أو ترأسنا يرنا قبل موالنا ردينا كعننا نكتاتلكم نانكو أنا مزام وقعت بقيت مدوكم تعمي دسجل ممهراي بكفال على مزانا داعي حدثاي كل بزينا نكتاتلكم يو هذا قال تنايل معك حلفي نيرو موالي لا أحيا إن وانا يتراخينا ما بتعمل دفيز الناس كنت مرتي تعمل ذمكرنا كبرت هابلنا أبو يعشي نحنا ون أزينا عنا نمسكن هلو تعنا هابلي هلو من كمل وقتي فاها ورقة طبق لا فرق بتعمل طبق حاوي نيرو فصلوا بدعم حاطمون بتعمل ممهرتي مزارع قاعدين بدو صغروا تعمل أنا نحنا ون أزينا عنا نمسكن تقديسكم تدولوا ريتوتونا سلازلكم كبرت هابلنا هلو تعنا هابلي تعنا هابلي من كبل فصها كاف تحت أداو مو أمد لو فارو تايرويتو يهلو مسكي مدلاو فارو تعمي صحابي ذكوا نشتنا قارك نعمل تعمينا بهالك وثاني تبع بتعني له هذا بس كلن درام وندات خاطرنا عندنا كلن بتعني صحابي ما بفلاي كان ذا أتا ذا سويتنا خوينا غرب اسمه قرار حدي ويزور حرق دين أو إنه ويزور حرقون هذا اللي حرقونا نضل عم حرقنا عمي بدك صنعت خاليت نيران هو نخاري نيرا ويزور حرقين بتعني بك أنا بحالة جزام اللي اسمه راحتي بك بأي بتحذر النغانة صبو أنا لي أنا بحال جزام هو تعمل عقد نقول إيه ذاك خو كلهم تواصلوا سنها ذاك أنا رهنا ثاني تعمل زي ما غير كبرتي هابلنا مو هلو من كلمة كمان لهم قلنا راتات سنا قلنا أنت دورنا طبق لنا من كلمة كابي يا خير بعد خو العلم العلم واجو طبق يناتن تحسونا خمي تخطاتي الكايو تاكن وسخ تاكن كنس فارا لا فارا مثل ما قايل بديت متجنر درا كل جزء كاتت عن مثل سنة كثير عن مثلا خلص حالي فينا دار ولا تزحلت إنه ريكار تجارو داجمين ولا معقول عن ريكار تلزجارو تعادم جن عند حصاني بدم جرى تلز تخطاتكم زبل زي سبوق يو تناجت لاري ناي جتر مالتي أنا قلت جتر تلزقان هو من زبرتكم لي أنا هم تعزق وناجت زرار وأكون أثار راح يكون كله مالتي إن مامي نجاش تا ما نجبير كيا لو كنت أقول كتنكو يا خمسة سنة هو تازون الله هو تازان مامي نجاش ينتر وانا رجيم تناجت لاري على تازا كيروس جبرت بحال هو بدن بير وتا نيشان شمال زنقع تعالى ليه ما نتي فرما كنزل مالتي اقاري هم اذا تاو ابنكم سمسو تزان جبر دحنا علتنا قد عدلنا امين سنه معلتي انا مسكن نحن اول
تازة تواصل راديو دراسنا علين أبرهة الدسم تازة تعنا بالله ممكن نقول برهانتك بالكم كما زال عبد محمد اي اسكي مو هذا مدلاو فارو تايريتو اللي كبرهانه هو بتاعمي صبغيو لا تخاطاتلك وصني عندي تسلك قوي نمبر بتاعمي صبغيو تتحط عدنا زل بتحجز وردكوا دس بحالي صبغون ديو ግን አንፎቱ እንዳዘወረ ለሎም ትግዜ ተምደቅ ተባዓት ይኹን ደቂ ኣንስትዮ ካብ ሓቂ ዝረሓቐ ስኢሉ ናብ ካልእ ኣንፈት እንዳዘሩ እንዳኸዱ እንዳረኣናዮም ስኢሉ ደስ ኣይብሉ ብዙሕ እምበር ኣብቲ ትሑት ዕድመ ዝለፍቲ ካልእ ምድላዋት ናይ ድምፂ ወያነ ደስ በሃሊ ፅቡቕ ተኸይዶ ይኽየድ ነሩ ደስ ይብል ነሩ ይኽእል ኣለዎ ምኽርን ማዕዳን ክወሃቦም ኣለዎም ሰብ መናእሰይ ደቂ ኣንስትዮ ይኹን ደቂ ተባዕትዮ ትሑት ዕድመ ዝብል መርዓ ደስ ከም ዘይብል ብዓንተኡ ፍሉጥ እዩ ኣብ ኣግኡ ምስ በፅሐ ክምርዖ ደስ በሃሊ እዩ ተቕርብዎ መደባት ግን ብጣዕሚ ደስ ይብል ብጣዕሚ እዩ ደስ ይብል እንዳተኸታተልኩ ፀኒሐ ክብረት ይሃበልና ኣዝና ኢና ነመስግኖ ሄሎ መን ክብል ገረዝየ ካበይ ድዩ ኣብ ቀይሕ ተኽሊታ ኣትባልሲ እሺ ሪኢቶም ምቕፃል ይኽእል እዮም ብጣዕሚ ናይ ፈርበል ብጣዕሚ ደስ በሃሊት እያ ብጣዕሚ ንግ ኮይና መግባዕ ናይ ሽዱሽተ ወርሒ ብጣዕሚ ደስ በሃሊት እያ ቀፅብላ ክብል ይደሊ ክብረት ይሃበልና እቱ ንውስኾ ነገራት ተሃሊኸ ኣይ በቃ መዘናገዒታት ከምኡ ንሳ ወሲኻ ክትመፀ እኒዋ እምበር ካብኡ በቃ ወለላ እያ ሕራይ ክብረት ይሃበልና ነመስግነካ تيما تازا نعز خاخرنا تميسنا لنا هنصايه اسكي دراما دموزن سرح أما اسمر قاش لنا تقبل هلو منكبل هلو منكبل كاوي قور واحد قال كور ده كده الشي قور واحد مغطال تخليخه ياو مدى فارديك زعت لنا رزا دراما تازا ترجمة تايكون تخون داول كنيرة أو ترجمة كوعنت وتحز قدي طوي طبعا قدم بديو زعنا ولا نيرو زخونة تعاومات لهجة نايت قلات التعاومة نايزوم لحلي ناي رايا وجرات ناسم حزة بلاي خامقلون حزة بلاي بتعني حريفك ياو نساتم محاوراو ميديا زعون بلومينا ቋንቋ ባህሊ ንኻዓቢ ዝገብርዎ ዘለኹም መስተዋፅኦ ብጣዕሚ ሓሪፍ እዩ ማለት ያው ፅብቕቲ እያ ብኡ ተትቐፅል ኣርእስቲ ብለቢልኩም ብናቶም ላሃጃ ኮይኑ በቲ ላሃጃ ንሱ እንተዝመፅእ ብጣዕሚ ሓሪፍ ይኸውን ማለት እዩ እቲ ላሃጃ ንሱ ብጣዕሚ ክስርሐሉ ዘለዎ መዳይ ኢለ ዝሓስብ በቲ ካሊእ ስለንሰምዖ ብቲቪ ይኹን ኣብ ገለ ስለንከታተል ክጠፍእ ይኽእል እቲ ላሃጃቲ ግን ማእዛን ኣይቲ ቃላት ግን ብጣዕሚ ፍሉይ ስለ ዝኾነ ምቁር እውን ስለ ዝኾነ ንሱ ክቐፅል ኣለዎ ባህሊ ደስ ክብል ይኽእል ዝብል ኣብ ፅሑፍ ዝኣተው ኣይኮነን እቶም ቃላት ንሶም ኣብ ፅሑፍ ብዙሕ ክትረኽቦም ስለዘይትኽእል ስላሕጃ ንሱ ብጣዕሚ ሓሪፍ ፍቕሪ ክትገልፀሉ ትኽእል ብጣዕሚ ክቐፅል ኣለዎ እየ ዝብል ይቐኒየለይ ሄሎ መን ክብል ሄሎ ሰላም ድዩ ፅቡቅ መን ክብል ካበይ ሓፍቶም ይበሃል ካብ መቐለ ኣፍቶም ካብ መቐለ ፅቡቅ ትሕዝቶ ታዛ ዝምልከት ሪኢቶ ንቕበለለና እሞ ምቕፃል ትኽእል ኢኻ መጀመርያ ትሕዝቶ ታዛ ናይ ፈሮ ብጠቕላላ እዋ ቆንጆ እዩ ነይሩ ማለት ካብ መጀመርያ ትሕዝቶ ኣይኮነን ግን ተኻደ መጠን ተኸታቲለ እየ ብጣዕሚ ፅቡቅ ነይሩ ንኣነ ሕጂ ፈሪና ንፈሰን ታዛ ብጣዕሚ የዘንዖም ካልእ እንታይ ሪኢ ዘለና ምስሊ ከምዚ ድራማ ብፍላይ ታዛ ዝብል ድራማ ብጣዕሚ ፅቡቅ እዩ ብግዜ ንላዕሊ ስክሪፕት ዝኾነ ኢሜጅ ንምፍጣር ፍትፈት ዘለዎ ዝግጁነት ብጣዕሚ ዝለዓለ ጌርኩም ክንዛረብኩም እየ ተገንዚበ ማለት እየ እና ከም ሓሳብ ደረጃ ምናልባት ብቴሌቭዥን ዝመሓላለፈሉ ሚኒስትር ተፈጥሮ ረድዮ ነበረ ብጣዕሚ ሓሪፍ ምዃነ ነይሩ
الناس تقريبا مس فيديو تتحازم سلجم تيك توك كذا نسمح جزء له هناك سلجة تظهر كأزولة ساعة خير يرجو حساب لأن ما لقيه وانا اكو خم مفتحي اب فادما ميديا اند انترتينمنت بل اب يوتيوب ونمنتان بدمص سب كسمعوا لنا زركحنا يوسلا زركب ابو مول تحستوتات مدلاو فارو مركبه تخليكم نتحسب كاغن تخكل يخا بفلاي دمورات حدث صحفهم درستات نا مثل انك غيروا سون ناي تازخ لا يقبرلو ግን ድማ حجز አካላት ታሃልዮም ዘይغيرሉ ሁኔታት ይሄልንሞ እስቲ ክንፍትኒና نحن اول በቃ ደሳሉ ስከረፈ ያው ዝግጅት ሁሉ ብትገራጡ አጣቃማ ማይ ተቋንቋ ነስ ህረተሰብ ምክላጥ ተፈራለዩ ቦታታት ከበር ድምግባር ዘላ ሐሳብ ምሕላፍ መላጥን ምሕላፍ ዘለው ፍስቱ ጣዕሚ ተታውና ያው ከምዘልኩም ጥራሕ ብሬዲዮ ምዃን እንዲያምን ቪዲዮ እና ምስል ተዝኸውን ዘረጻ ያካታታር ከምዘረክብ ተስፋ ይገብር ያኔርና ንዘሕፍ ምና መልእኽቲ ክብረት ሃበልና አፍቶም መስገን هلو هلو تعالنا هبلي نعمل ممكن خدان دور حور الحزين طار ولا فلا الشيء مسؤول يسمى خمس دول كم كاتر نسوي خيجم مرسمة خاطر في اليوم فأيا صارون ترى سايكون يأروانا والكيسون هنا هو سمع أخوان ما بتعني حال مثل اللي بتعني ده استقبل كتحال تكافاس نحنت البزاعة كتحال تكافاس بتعني خاطر تعمل خمس دول هو قبل الجحرين هذا وزارة حرب ينزلنا ناس عين سريشين يعني كيف بيقول كأودا ما من يسمع كيرس من يطلع كيرس جبرة هذا كيرس جبرة خو أكاية ناولا سني مامية نجاش قول لنا تحزوا هذا ولا هو سمعت الله فلك هي وقت قال ما لا استغيه انت تقرويا مامية نجاهين تعملوا زيهم زلت حملات كلي تعمل جس لك عيود بقصي لما هم يجون كما كانوا استقروا زمان جزء أكثر غير لان كعب وجه أكثر ولا في الحساب እሺ ክብረት ያበልና ንሕና ውን ተገዲሶም ደጊሞም ደዊሎም ሃና ጽሪቶ ስለዝሃውና ክብረት ያበልና ደጊምና ክነመስግን እሺ አሁን ክብረት ያበል ተቆጣይ አንተ ወጣ ፍልክታብ ገለክ እንዲለም አና ሐሲ ሞ ደጊም ሰዓትና ወንና አኸለ ስለዝኾነ ክልተ ወይ ሰለስተ ሰማዓት ክንቅበሊና ሄሎ ማን ክብል ካበይ ተማራ ቤተም ሃይላ ባል ካወራ ቀላተን ቤት እሺ መጣል ተኸሊኻ ጎይቶም هو مدلا تعرف بويون كتاتل لنا الصاد ما بتاع نيستي كفيل كنا نيرك خبطه مسخي حبستنا ما تقلخوس كم سرعه ها بتاع من دس النير الصاد ما بتاع غير في تقطي خلنا نمسلكم لا تنطبوا لنا انتم علنا كلف لنا قصر لكم دل كبرتي هبلنا عزينا نمسكن بفلاي دم حزي نفت راديو كلنا نفت تلفزيون مسخدنا لشي طفانا زمسلو ملومو ግን ሁሉ احنا ተካሉን ስለዝኾነ ተካልና ለና አይና ግን ነመስግናኩም በጣም ተመልከተና ከሙ ድማ ተከታተልትና ዜናና ነመስግን ተማሃራይ ጎይቶም ብልብና መስግነካ ክብረት ሃበልና تعبنا መስግናኩም ቆጽሉ ካውሪቶታት ዝገረመንስ አጋጣሚ መንገድ ለኸዶስ አትባለዋ ተመባሐለፎም ባት ሙግቶም ራት ያምዶ هذا مقامجن وحلب ولد مالتي هو حزي خندينا الكتاتل مخانت سويمو كل جزء موجود يصير حمو راتي عمده هوني لو منس زعم هندينا الكتاتل مخاني خاص قرم حدا جزيتهم سمعتنا ون تقدسهم سلا زكتاتل بونا هوني لو زعم مثل زفترون سلا زخونه ينبر بخالي يكون سلا زي بتعمينا انا مسكنهم خبراتي يهبلنا ون كمان مسمر كشالنا مو نو هلو هلو تعنا هبلي يعني دس علي نازح اللي هو اللي صار كده اللي هو بيتأمم هاري نازحهم بتوعهم فويلو ناك ورا ندرتاي طاي عراته طاي عراته من كنمل صفته كيفان ايشي اسكي غزلو نا بتعني فري ولا مدلاو يرونا زي قطيفهم زبان قطيفهم مدسنا لهم بقى بالتالي ساعات على كل ساعات يا شمون كشوج كشوعات كشمون تسلغونه هو نعرف ساعات يا نابك طعمي ممهرة بنايا حداري هنا في نايا رتايز وزيرهم كل دغرهم في من سوالهم في بدنا رتايزمو طعمي دسالي موكا دسالي طبق قطل وكانات كل تقول الدرسين تقول كل نجد ممهرة من بلاي كل كلنا شوي كل كان كل يوم قطعم دسالي ايشي كبرت يابلنا نحنا ون تسفى نقبره وقرباك نملس ايشي هلو هلو تعنا هبلي وتجار الله يسقي كورد عتقبل ايش تجار الله يسقي يا مدلا فارو تايرو يتوي لوكا
رئيسه أنا فيكم بتعامل مرت داخل وناس تلك بلتا خاصة بدأت أكثر زبالة حدا عن اللي لا في مدكم كاتب كل بتعامل تسل من هراي بتاع تحل وحبلتا 5 مثلا ما رخنا كم بتسل لتا ممكن بالكعبي بلاية أنت يا فعلا كله من الكلي بلاية يا ورا شو تبغى كابا قلة تنبين قرم تحسونا خمينا تخطتلكم ونيركم رئيتو ما هابي كالي ندعم تبغى الله تخطتلنا ينير معنا حمتو لبعضنا فينا شو بسوح من تخطتلنا إقاط كلي خلي ناتو قرارة نكتتلنا يرنا بتعني بسهلي بسالي إذا قلت أخذهم زارو وتقالي زانا مجمرة زفارة أيام بل وقعوا قدمي إيش ما شاء الله يتولي تقالي بتعمل معك وقعوش بسالي والي نقرمي لك يقول 10 عامة بدل بتكاتل اللي تازا دوما مالت هو تازا هي حالة فهد بتعمل حزب تزارو ينبعرف اللي يسألات المحفرة دعوة الدستور نعم فتكنا خينا نبدأ بنكتاتل نيرنا الدسهاليو عارف هذا جزء ذا تكتم حدا كيف سلسل انت دولا خطقنا في الوالولا هو هذا كيد لي كرمية هو مش ترى كان غنى تقدرات بس دولا كان حال في مدلة دعمي دسهالي يمكن بدأ عزتني أنمو ماشي قررت يولي على معرف بدمهم كاتلينا نكتلك من الساري خبرتي هابلنا بلاي كبرتي هابلنا دحنو علي زخبركم تخاتلتنا لومي اب مدلاو فارو عملكتكم مذهبكمنا ريتو حناصين قصالون تهانيسنا لو صبق سرحت حزنا كنقرب صبق غبا سخوننا ايمون كلكم كبرتي هابلنا كنل نفتو نلومي ابزنا اكللنا سناي معلتي فاروبل مزاناق مدب فارو السنادائي ميديان مزاناق الفادمام فارو